سلام كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيا. كيف ما كتشوفوا معايا جبت لكم الذ كيكة كتجي ساهله وبسيطة ورائعة. عندي كاس الحليب، كاس مع مرش ديال الزيت، كاس مع مرش سنيده، 3 ديال هيرنيس، 3 البيضات، 2 خمارات ونسكافيه وفاني وكاكاو. شاسيه الكاكاو ساهله البنات، ما كاينش شي مقادير اللي صعيبة، كلشي باين وواضح البنات. والله العظيم الا كتجي بنينه وهشيشه ورائعة، وانا متاكدة هذا الفيديو هذا ان شاء الله فاش تجربوه راكم غادي تشكروني. كيف ما كتشوفوا معايا كنضيف الهيرنيز هو الاول في الخلاط ديالنا، كنضيف الباكيات كاملين ديال الهيرنيز اللي درت 2 اونص على حساب ال moule اللي عندكم البنات، وكل شاصيه ديال الهيرنيز كديروا معاها بيضة. كنضيف هيرنيز، غنضيف الحليب، كاس ديال الحليب البنات، كاس الزيت مع مرش. نعاود لكم المقادير: كاس ديال سنيده مع مرش، وغادي نضيفوا 3 البيضات. والبنات وكنتمنى هذا الفيديو تبارطاجيوه مع les femmes ديالكم وتشاركوني وتحاولوا تبشروني بالاخبار ديالكم ان شاء الله، واش كيعجبكم هادشي ولا ما تيعجبكمش. كنضيفوا نسكافيه حتى هي سريعة الذوبان. وما تنساوش تجمجموا ليا البنات، ما تنساوش ديروا j'aime و abonner. ودرت شاسيه ديال الكاكاو، وغنضيف الخمارات هما التاليين. المهم كتضيفوا المقادير كاملة، كتبداو بهرنيز هو الاول باش كتجي المقادير من الفوق، باش كتخلط مزيان البنات. ما كتاخذش الوقت بزاف لا في التصواب ديالها ولا في الطياب. خدات لي 3 ديال الدقائق، راه 3 دقائق الفيديو راني ما نقصت ما زدت فيه، 3 دقائق قولي 4 ديال الدقائق اللي خداتني. صافي كنحاول ننسجم هاد المقادير اللي درت في مونيكس، كنطحنهم دغيا كيتطحنوا في البلاصة، كيجيو على هاد الشكل. هانتوما البنات كتشوفوا. صافي فاش كنحسوا بالمقادير ديالنا تنسجمت مع بعضياتها، الخليط ديالنا تخلط مزيان، كنشدو moule كيف ما بغيتو، المولات اللي كيعجبكم، يا moule ديال الدجاج يا moule ديال الحديد ديال اللي بغيتو. كندهنوه بالزبده وكنديروا شوية ديال الطحين، وصافي باش كنضيف فيه الكيكه ديالنا. صافي غادي نحيد الكيكه، صافي راه تخلطات لي، وغادي نخويها في ال moule. كتجي خفيفة البنات، ما كيجيش قاصح. هانتوما تشوفوا معايا فاش نجي كنخويه خفيف بزاف، خفيفة كتجي خفيفة حتى على المعدة. وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم، وهذه هو النهاية ديالنا. ودهنتها بدانيت ديال الشكلاط، وانتم الاختيار كيبقى لكم. كتجي غزاله البنات. هانتوما فاش كنقطعها من الداخل راها هشيش، انا ما خليتهاش تشد راسها، راه دغيا في البلاصة، خصني غير فوقاش ناكلها. كتجي على هذا الشكل، كتجي رائعة البنات والله العظيم. انا كنتمنى الفيديوهات ديالي يعجبوكم ونكون خفيفة وظريفه على قلوبكم. هانتوما البنات كتجي غزاله من الداخل، كتجي هشيشه ورائعة وبنينه. ويلا البنات نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله، وكنتمنى هذا الفيديو يعجبكم.